السلام عليكم الاخوان، حنا كنبارطاجيو معكم اي حاجة الاخوان، سواء كانت زوينة سواء كانت خايبة. ملي عرف الاخوان الوالد بان الدار خديتها كيقول لي هاد الكلمة ديال كامبو عرفتي شحال مرات تعاودات، قول لهم علاش. وحق ربي اللي انت كامبو. عرفتي علاش؟ 111 مرة دابا. وبلاتي واش ليا خصك تهنا صاحبي. زيد استاذ. انت درتي لي ال prank. لا ماشي ال prank. شاورتيني. Surprise. كون شاورتيني ما غاديش تاخذ البرما. فهمتي؟ Investi في المحل التجاري. وراه هو شوف Investi الفلوس ديالك من هنا انت نعيش فيه، من هنا كيتزادوا لي الفلوس. ولكن اسمح لي الفلوس، اسمح لي، الشاروت ولا سميتو ولا كتزاد فيه الفلوس، المحل التجاري وتنعس فيه وتدير الدار ولا دير سميتو. ولكن اسمح لي، هو الاول المحل، هو الاول بلاتي، هو الاول المحل. هو صافي يا صاحبي. كيف ما كتعرفوا الاخوان بان راه عندنا واحد ال manque ديال السكنة، داك الشيء علاش انا قلت خصني نسبق الدار، نحيد نشفي الغليل ديالي، عاد ديك الساعة نشوفوا المحل. ما تفرجش معايا، نبيع هذيك الدار ديال سميتو انت دابا ديال القصبة، ونبيعوا الدار ديال القصبة وداك الشيء باش شريتي هذه نجمعوهم ونمشيو لمحل تجاري. راه داك الشيء اللي غنديرو دابا، حنا غنشوفوا السوق وغنشوفوا شنو كاين. واخا كاين عادي ليه دار القصبة بداو بديال، لا بداو ديالك وهذه دابا هذه خصك تبيع الفلوس. خليني نسكن فيها نحيد الغليل وديك الساعات نبيعها من بعد. غادي نحاولوا نقلبوا على شي محل تجاري اللي كاين هنايا في اكادير، واخا راه كاين الغلا ديال بصح، ولكن غادي نقلبوا. وسمعت عاوتاني بانه حيت ديباني هضرت معاه في هذا الموضوع البارح، راه غادي نتلاقاو نيت معاه من دابا لواحد شوية ان شاء الله، حيت كيعرف واحد السمسار غيعرفنا عليه ورينا شي محلات. غادي نمشيو ان شاء الله دابا عند ديباني اييه باش محل تجاري نتلاقاو معاه شي حاجة مزيانه luxe. Déjà انايا عندي نشاطات في الاونلاين، كنبيع وشري في ال online ال cosmétique. هذيك الدار ديال القصبة ونمشيو للمحل التجاري حتى هذا نظر زوينة. المهم خليكم معنا ان شاء الله، نتلاقاو دابا مع مسيو ديباني باش يعرفنا على السمسار اللي غيورينا المحلات، نشوفوا واش غادي يناسبونا في ال projet اللي غادي نديرو ان شاء الله. حتى نتوما غتعرفوا من دابا لواحد شوية ال projet اللي غادي نديرو. المهم بلا ما نطولوا عليكم الهضرة، let's go يلا. سمعتي؟ المحل التجاري هو الاول صافي، غير التجاري هو الاول. متفق معاك. المحل التجاري الله يرضي عليك. يلا يلا. من بعد ما خرجنا من الدار تلاقينا مع مسيو ديباني. كاك حي الوالدين خويا وحبيبي ما ننساكش. البارح قلت لك اودي على وديت ال plan، راك عارف دابا انت وصيتيني وحتى انا ما غاديش نخيبك. دابا الحبيب ديالي غادي نتصل بالسمسار، عنده شي محلات في الهدى دابا وتسمع بودينات. بلاتي بسم الله بالله بسم الله بسم الله. الله ودي ندير haut-parleur، ندير haut-parleur، ندير haut-parleur. الو السلام عليكم. مرحبا سي ابراهيم، كي داير اخويا عبد الله؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان مرحبا. الله يكبر بك ربي. راه نجي مع شي ناس على دوك المحلات اللي هضرت معاك عليهم البارح، راه نجي مع الناس راه معقولين باش يشوفوا دوك المحلات. واش كاين انت تما؟ مرحبا بك سي ابراهيم، مرحبا. جي راك عارف المحل فين جا، راه كاين في الهدى. صافي مرحبا، مسافة السكة هاني عندك. مرحبا الحبيب ديالي. قول لي تسنانا ان شاء الله، تسنانا يلا دروك. الله يعينك الله يحفظك. راه القهوة ديالك كاينه. القهوة ولا البراد؟ انا شوف انا راه كندير معاك هكا ما بيت لا قهوة ولا براد، حيت حنا خوت وعشران. خلينا من الكذوب. هادو هما العشران ديال بصح، هادو هما الصحاب والرجال. ديرها marche. يا ربي السلام. بسم الله بسم الله. الله يلاه بصحتك اودي الحاج ديباني. اش بان لك اخويا السي عبد الله؟ نقدموا لك بعدا. شرفينا اودي السي عبد الله. الله يجزيك بخير. مرحبا. يا عبد الله بخير. الله يجزيك بخير. الله يجزيك بخير. الحمد لله. السي خالد مشرفين. مرحبا بكم. بخير بارك الله فيك. الحمد لله. وبالنسبة لهذا المحل بارك الله. دخل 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 شوف. اللهم بارك. دخل شوف مرحبا. هذا فيه 30 متر اخويا. 30 متر. بان لي الشارع شي شوية les passagers ما كاينينش. ان شاء الله من هنا لقدام فاش تحل المشروع غادي ندوزو les passagers. دابا الناس كيوقفوا هنا طوموبيلات من هنا لقدام. دابا خلينا نهضروا مع السمسار. وقت ديباني والله ما فيه الضحك هذا الشيء اقسم بالله. دخلنا الضحك في كل شيء. لا عرفتي بلاتي دابا راه كاين الشارع كبير 15 متر راه مزيان والمحل راه كبير بارك الله. راه les passagers اللي ما فيهش اصاحبي فهمني. المهم ماشي مشكل. من دابا لقدام غير سميتو من دابا لقدام. خذ هو المحل، كنقول لك ديما المحل التجاري خذو. بلا دابا انت درتي فيها غير دغيا خذ المحل. خذ المحل. بالنسبة خويا هذا فيه الساروت وكتخلص واحد القدر كل شهر. ما كاينش ملكية. الثمن نديرو شي قهوة انا وياك ان شاء الله ونتفاهموا على الثمن. اش قال هذا القهوة؟ عرفتي هي راه تصور معاك. بغيت نهضر. شوف السي عبد الله هادو ماشي ديال القهوة ماشي ديال اتاي. المهم الكراج راه شفتو فيه 30 متر والشارع راه شفتو كي داير. الا حبذا الا كان شي كراج اخر الله يرحم ليك الوالدين راه فيا المعد. شوف السي عبد الله الا كان شي واحد اخر شي كراج اخر من غير هذا. لا كاين راه الناس راه clients هادو، راه انا ما نخسرش وجهي قدام. دابا عرفتي علاش السي عبد الله؟ ال plan ديال الساروت هو اللي ما بغيتش انايا. بغيت انا الملكية الساروت نخلص الكرا هي نيت هذيك نخلص نيت الكرا نيت ونكري المحل. السي خالد بغيتك تشرح لي واحد القضية، حيت حنا من الصباح وكنعرقوا كراج هنا كراج هنا، علاش انت ما بغيتيش الساروت هذه؟ ولا الملكية ما كاين ما احسن منها. واش انا بغيت اصاحبي المحل اللي يخدم عليا انايا à vie اصاحبي. الا كان بغيت نخدم فيه انا نكريه انايا. ادي الله يهديك الملكية صافي ما تابعك لا مول الشهر لا مول الكرا لا والو. خذوا ياك راه المحل غدير به الدار والدار راه ما دير لك المحل. انا ما بغيتش الساروت بغيت الملكية. السي عبد الله سمعت الساروت ولا نتلف. السي عبد الله يبي واخا تشوف لينا داك السيد اللي قلت ان شاء الله. مرحبا. قلتي لي هذاك ماشي ساروت هذاك فلوس ياك طنان. ان شاء الله. صافي الله يسخر. صافي نشوفوا. صافي نشوفوا. دابا. انت الملكية راه مزيان، ولكن راه ال prix خصنا نشوفوا ال prix. وراه ال prix، ولكن اخويا ما يمكنش لي نحط انا فلوسي في الساروت اصاحبي. واش انا نشري ساروت؟ نشري قفل كامل. وخذ انت الساروت ولا قفل اللي بغيتي، خذ القفل ولا الساروت. والحاج واخرج اصاحبي راه غادي يسدوا المحل. انت واش حنا غادي نقابلوك هنا؟ خلي العساس غيسدوا. اش هو بينا حنا العساس. المهم الاخوان هاد السمسره راه قال لنا ما تصوروش، دابا راه كنصوروا بالخبار. هذا المحل ما مفاليديش والسبب غتعرفوه دابا. السلام عليكم. المعقول اللي كاين واش حنا مدير العام. السلام عليكم. وعليكم السلام. تحياتي على خير. الله يكبر بك ودي الحاج خالد. هي كيفاش القضية كما قلتي من ناحية المحل راضي، ولكن اخويا باش تقول لي انت تحت الطبلة. اسمح لي واحد القضية الله يجازيك بخير، الله يكبر بك، نهضر مع الشاف ديالي. شوف اخويا هذا المحل واخا تسمعني، هذا المحل ما خدامش، النوار وتحت فوق الطبلة، المبادئ ديالنا ما خداماش. انا دابا شريت انا ب 60، واش انا غادي ندير انا شاري ب 30 وفين مشات لي هذيك 30؟ انت هو كلاها. انا اسمح لينا راه المعقول. انا داكشي اللي غنقول لك في وجهك، المحل راه ما تلاش باقي خاصنا، كاينه البلاصة غادي نمشيو ليها انا وياك، ثق فيا. ولكن فينا بلاصة واش مروجه؟ ومروجه والمحلات انزكان. الله في زكان. واش بغيتي نديك تبعني يربا خويا، اسمح لي بلاتي بسم الله. شوف باش القهوة ديالكم والله يرحم ليك الوالدين. زايد بسم الله. سير ودار سيدي. انا راه كنجيب لك النقلة، كنجيب لك النوعه. وديها خليها الله. وشوف اذا شفتك انا الرسو. ولكن بلاتي واش الملكية بعدا الحاج؟ والملكيه تبعني الضلال، راه باش تعرفني ولد شيره ومخلط. السلام عليكم. بلاتي ندوز لعندك. بسم الله. عينك حار. لاباس عليكم. الله يحفظك. السلام عليكم. كلشي بلاتي كنقدم لك الحاج خليل والحاج الطلا، راه غنيين على التعريف. ماشي costume بعدا تفوق زوار. لا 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 والله يا tranquille. قول لي واش ماشي مشكل نصوروا بعدا؟ ماشي مشكل، انتم الضياف خاصهم تجيكم التمر والحليب، ما علمتوش. بصح والله اخويا هشام اسمح لي، انا عرفتيني business. الله يجازيك بخير، بغيتك تشرح لهاد الناس. هذا صاحبي وبيشري محل وكيقلب على الملكية. ياك كتفرج. الله يرحم ليك الوالدين. والله يجازيك السي هشام، انت راه غادي تعرف احسن مني. ها الناس قدام منك. الميكرو. اي مرحبا، ها كلشي ديالك. اي تفضل. دابا انتم راه ضياف. هادشي اللي داخل والديك. دابا اول حاجة انا ما غنكونش commercial اليوم، غنكون صاحبكم باش نهضر معاكم بعفويه، ما كاين لا هضره ب français هضره ب l'anglais هضره بالدارجة. نيشان. حيت حنا شوف فاش كتهضر مع شي واحد la spontanéité بالعفويه كيوصل داكشي للقلب. ما جاش بدنا نهضروا باش المهم ال projet من اكبر المشاريع اللي كاين في الجنوب هو هذا ال projet الوحيد اللي فيه titre في انزكان كامل. باش نشرحوا للناس شنو هو ال titre، تخيل معايا دابا انت عندك واحد القطعة في العالم ديالك بسميتك انت، ما كاينش شي واحد يقدر يدخل لك فيه. والله هادشي دابا هو اللي لقينا المشكل. راه مشينا شي محلات كاين اللي كيقول لك الساروت، كاين اللي كيقول لك ال noir، فهمتي؟ داكشي علاش بغينا شي حاجة تكون réglo. كاين اللي كيقول لك تحت الطبلة، كاين سميتو هذا. شوف هذا عرفي ما مشيتي كاين. دابا حنا الحاجة باش زوينة ال promoteur ديال هنا ما دايرش ال noir، déclaration 100%. وحتى الخلاص ما كاينش الخلاص زعما تجيب لي l'espèce، تجيب لي تكون la traçabilité بيناتنا، مثلا تجيب لي الشيك ولا virement ولا versement. علاش؟ باش كتحمي راسك انت، باش تعرف من عطيتي الفلوس، وحتى حنايا كنبروتيجيو راسنا وكيبقى داكشي قانوني، ما كاين لا تحت الطبلة لا فوق الطبلة لا والو. بالعكس حنايا ونعاود لك دابا هذا المشروع الحاجة اللي مزيانه فيه هو تقريبا نقدر نقول لك راه 60 حتى 70% راه نبيع في هذا ال projet هذا. 60 حتى 70% يعني déjà كاين الاقبال. déjà شكون اللي بعنا الجيران ديالنا كاع، التجار ديال الانزكان، ديال السوق ديال ال électronique هنا، سوق الحرية براسهم جاو عندنا هنايا، سوق الحد، هادو كاملين شاريين عندنا. donc حنا علاش سبقنا بالتجار؟ حيت هما اللي كيطلعوا القيمة ديال السوق. الا كان التاجر حتى انت فاش كتانفيستي مثلا باغي تكري ولا باغي تشري ولا باغي تبيع، كتلقى الثمن دغيا كيطلع. وما الا كانوا الناس مثلا غير عاديين باغي يشدوا هنا غيطيحوا لك السوق. اش حنا من الاول قبل ما نلونسيو ال projet بعنا الجيران ديالنا اقربين اولى، هما هادو اللي قرابين لينا، بروبوزينا عليهم، جاو الحمد لله كاين الاقبال. بارك الله. ودابا انتم ان شاء الله تكونوا من العائلة ديال الاطلس. ما تسبقش البرطمان. ولكن راه سبقات، راه ما عندي ما ندير. investir في المحلات ديال التجارة. عنده الحق، كاين واحد القاعدة تقول السي محمد، المحل كيدير الدار، والدار ما كديرش محل. دابا ملي كتستمر في المحل كيجيب لك كلشي. هذا هو المشكل. ما كاين داكشي. يا السي هشام الا كان ممكن تورينا شي كراج باش غير يطمئن قلبه. الله يا ودي نوريك كلشي. ماشي علاش؟ دابا حيت انا داير وجهي وانا عارف. عارف معليش تخيب لا ود الحاج. دابا غادي نوريك واحد الحاجة قبل ما غندوزو للمحلات، غنوريك ال plan d'aménagement ديال انزكان كيفاش غادي يكون. الاغلبية ديال الناس راه ما عارفينش انزكان كي غادي يكون. دخلت عليك بالله. راه غير نفس مثلا اكادير باي اللي كتشوفوا حنا احسن بلاصة تقريبا عندنا هنا، راه كاين نفسها من ناحية الجمالية. دابا اطلس هو هذا هو اطلس. هذا هو كان سميتو الحاج مبارك. دابا حنا ولاد الشارع، حنا راه عارفين مزيان هنايا. الحاج مبارك هو هذا اللي كاين en face معاك هنا. شنو سميتو دابا؟ سميتو القصبة ديال انزكان. تولي بحال القصبة ديال اكادير. كيديروا الترميم، كيديروا دابا انت راه عارف، لا ما يحتاجوا نشرحوا عليك. غيولي touristique بحال كيديروا في لا، بقى يجيو ليه الزوار ويشوفوا هذاك الشيء. حتى هو غيدخل فيه، دخل في الترميم بحال هنا. ال marché ديال ال électronique غادي يولي جرده. هو ال plan d'aménagement هو هذا. تما صاحبو دابا مع الاسف دوك الناس الحمد لله راه شراو عندنا هنا، اللي مازال ما شرا كنتسناوهم يجيو يزورونا، حنا مرحبا بهم. حيت دابا غيكون هنا جرده وغيكون parking sous-sol، يعني parking في التحت ديالو. اي ها هو souterrain، يعني هو هذا بحال ديال المراكش. ها اطلس هو هذا. كاين واحد الشارع en face معنا، كاينه الساحة عندنا حنا déjà الساحة و parking en face معنا، كاين الشارع ديال 30 متر يشد من المحطة ديال الطوبيسات حتى لل parc الخير، غادي يجي نيشان. عاد كاين parking public، واللي في جهتنا كاين داك les espaces verts، شي ديك ال marché gros القديم اللي كان هنايا غيولي بحال ساحة جبل الفنا. غيولي تما ما غاديش يقدروا يرجعوا داكشي ديال الحلاقي وكذا. اش نقول لك انا هنايا غيكون من احسن المناطق سوس كاملة هي إنزكان، واصلا تجاريا راه ثاني احسن قطب تجاري في المغرب من بعد كازا. دابا راه كازا اغلبية الناس ديال كازا ولاو كيشريو هنا، حيت هنا دابا كيسيب الجنوب كامل، ما بقيناش غير الشمال وهذا الجنوب. الواد راه غيترمم غيرموه يولي بحال بركرا اللي كاين في الرباط وفي غيكون الترميم ديال الواد كامل. اش نقول لك من هنا لواحد 5 سنين 6 سنين غتجيك واحد إنزكان شي حاجة مختلفة بزاف. صراحة دوزو واحد القنطرة اخرى. بطبيعة الحال دابا هذا ال projet الحاجة اللي مزيانه فيه ان راه نقدر نقول لك المشروع الوحيد في المغرب اللي في كل étage عنده باب ديالو. يعني دابا انت دخلتي في troisième étage راه ما يمكن هندسي راه ما يمكنش، ولكن هو حيت مبني فوق هضبه. دابا كل étage عنده باب واحد دخل ليه نيشان. يعني كاين دابا عندنا déjà l'escalator l'ascenseur، ولكن اللي ما بغاش يدخل نيشان لل département اللي غيشري غيدخلها من البيبان الرئيسيين. وهذا كنظن ما كاينش شي مول اخر في العالم كامل من غير حنا تحدينا كاع الهضبه. والله العظيم ولا هذا السيد اللي بنى هنا الله يعمر هذا، راه ولد البلاد، راه عرفتو كلشي، الله يعمر هذا ولد المنطقة، الشركة ديال الفياض. كنسلم عليه بزاف من هذا المنبر والله العظيم. ودابا انت راه كيتفرج فيك حتى هو. والله يرحم والديك، الله يعطيك الخير. شوف عاوتاني، شوف باش كتجمع جوج شركات، عندك اللي بنات اللي هي société فياز وكنوز هي اللي كت commercialise، اللي هي حنا دابا حنا كنوز كن commercialise. دابا حنا من احسن نقدر نقول لك في جهة سوس، حنا ما غاداش المغرب، حنا في جهة سوس شكون اكبر شركة عقارية في البناء كانت هي société فياز ديال السي احمد الجردي، واكبر شركة عقارية في البيع هي كنوز. يعني دابا حنا تجمعنا باش ننجحوا هذه المعلمة، حيت دابا انا ولد شيره، انا ولد حي شعبي. حنا ولد شيره، بحالنا حنا ولد حي شعبي. انا ماشي انا كنبيع، انا ولد les Américains وكنشرح لك إنزكان، انا ولاد الدراوش ولاد البوفريه كنشرح لك، حيت انا ولد المنطقة وباغي الخير لهذه المنطقة هذه. وكنسلم من هذا المنبر، كنسلم على الحاج محمد والحاج حماد. مرحبا بسلام عليهم، مرحبا بسلام. الله يعمر هذا. دابا السلام الوالد راه واصل، دابا السلام خاص يكون فيه باش نشوف، حيت ان شاء الله مقبل على ندير شي projet، ولكن مازال ما عرفتش الفكرة ديال ال projet. تقدر تفيدني؟ انا كندير دابا كنبيع في ال cosmétique online، وباغي نهبط داكشي في ارض الواقع، ولكن باقي متردد واش يقدر يتمشى ولا لا. حنا غادي نشوفوا دابا الحاجة اللي مزيانه هنايا كيفاش كت investir في المكازا، ما كتبقاش تفكر انه ال projet غينجح ولا ما ينجحش، حيت هو اصلا من la base ديالو استثمار. soit كريتي غتكري بثمن المحلات هنا شحال واصلين، يقدر واصلين حتى 10000 درهم الكرا location في الشهر. بعتي الساروت شريتي عندنا وانت بغيتي تبيع الساروت من بعد ما يخرجوا التيترات غتربح، تقدر تجيب la valeur باش شريتي هو باش غتبيع الساروت وتجي الكرا. وعاد عاوتاني يعني انت دابا انت مضمون واحد القضية حتى la retraite ديالك، انت بغيتي تدخل استثمار مضمون، انت ما تخدموش تسدو راه استثمار، كيطلع la valeur ديال القيمة ديال المشروع. ولا جاب الله روجتي وخدمتي راه يقدر داك الترواج ديالو غتصور به، هذاك ما نهضروش عليه، هذاك هو الاساس. دابا حنا ما عندكش الفكرة باش تروج، راه في كاع اللي كنت ناجح، soit كريتي soit بعتي الساروت soit سديتيه، ديما القيمة تطلع، soit خدمتيه. هذا هو المشكل اللي كنقول لك انا، ما تسبقش البرطمان، سبق المحل التجاري. صافي انت دابا هذا الشيء هذا تعتقل الموقف. مرحبا، يلا دابا نشوفوا المشروع كي داير. تقريبا راه فيها شي 6 كيلومتر دايرة rond. حنايا دابا كاينين في ال étage الثالث، كيف ما قلنا راه كل étage راه كتشوف هنا كل واحد عنده الباب ديالو. هذا ال étage خاص بال électronique، حيت كل étage عنده شنو l'activité اللي يقدر دير فيه، الحرفة اللي غدير فيه. دابا غنهبطوا عاوتاني لل deuxième étage، ال deuxième étage خاص بالحوايج. دابا غنهبطوا هنايا، ها هو غنهبطوا مع الدروج هنايا. والحاجة اللي مزيانه في هذا ال projet ان كل étage فيه les toilettes ديالو خاصين، يعني باش الناس ما غاديش يلقاو داك ال dérangement. طواليت ديال العائلات وديال العائلات وديال الرجال، كاين الجامع ديال الرجال والجامع ديال العيالات، باش الناس ما تلقاش مشكل في الصاله. لا كاين في étage واحد، هو هاد ديال الصاله هو اللي كاين هنايا. بسم الله، ها هو ندخلوا كاع تشوفوه باش تعرفوه كي داير. تبارك الله راه كبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ها هو كي كنشوفوا دابا، راه جامع كبير تبارك الله، تبارك الله. تصلي على برا هنايا كلشي فيه، هنا كتجمعوا الجماعة غتصليوها هنايا وكلشي غيكون هنايا، الفقيه ديالهم وغيديروا سميتو كلها بطبيعة الحال. بطبيعة الحال غيكون هنا مؤذن، غيكون الفقيه، غيكون بحال الجامع. دابا عاوتاني غنهبطوا ولا غنعيو السي محمد الا بدينا كنهبطوا خصنا نشرحوا. وهنايا اول واحد شرا عندنا هنايا investa عندنا هو la banque، هو البنك الشعبي. اييه شفتو بان لي هي الاولى. ملي كت investir la banque حنا ما كنزيدوش نبقى الهضرة موراها. علاش؟ حيت هما ال département ديال ال marketing ديالهم وكلشي راهم عارفين. عارفين ان ال projet من احسن les projets، علاش هما investiو الاولين، علاش هما استثمروا الاولين، حيت عارفين من احسن projet كاين في انزكان. ومزيان هذا هو اللي كاين. دابا باش ما نساوش في هذا l'étage راه كاين الحوايج وكاين القهاوي مسيبارين خاصين بهم، وفي الفوق عاوتاني في ال quatrième étage كاين المطاعم، كاين عاوتاني حتى ال parc ديال الدراري الصغار فين يلعبوا الدراري الصغار. يعني اللي جا هنايا يقدر يصلي، يقدر يمشي يلعب ولادو، يقدر يمشي يتقهوى، يقدر يتعشى، يقدر يعني اي حاجة يدخل هنا. مول متكامل متكامل. مول المشروع راه فكر في اي les détails الصغار راه فكر فيهم هنايا. شتيه من برا كتحقروا. لا راه كبير هو، راه هذا هو اشكال. وحنا عندنا عاوتاني parking souterrain خاص ديالنا هنا. الله يبارك. دابا عاوتاني كاينه واحد الساحة غنطلعوا عليها من هنايا بلا ما نعذبوا السي محمد. كاين جوج ساحات، كاين هذه الساحة هذا l'étage كاين فيها la vente. دابا هنايا مخلط، دير فيه l'activité اللي بغيتي. دابا الا جاب الله investiti هنايا دير اللي عجبك، دير اللي عجبك في هذا l'étage وفي ال rez-de-chaussée دير اللي عجبك اللي بغيتي. عندك في ال quatrième في ال troisième étage خاص بال électronique، هنايا خاص بالحوايج. الحوايج دابا هنايا la plupart ديال دير اللي عجبك وتخدم انت مرتاح. وكاين الدروج ديال الضوء، كاين الدروج ديال الضوء، كاين l'ascenseur اللي بغيتو هنا كاينين. التجار نقول لك راه 80% من التجار ديال هنا راك شارين عندنا هنا. تبارك الله اكثر من 70%. الشهر الحريفيه بحال الله يا ودي انتم هو الاولين. كل ما جبتك لهنا غادي تعرف. انا عندي ما تشارك. هذه همزه ثاني مرة كدير حاجة مزيانه l'appartement وهذا الشيء دابا معقولة. والتيترات كما تيقول صاحب المشروع ان التيترات يخرجوا شهر 12 ان شاء الله. هذا شهر 12، هذا شهر 12 ان شاء الله يخرجوا التيترات، كل واحد وال titre بسميتو هو. علاش قلت لك انا في الاول دابا الا عندك محل هنا بحال عندك واحد القطعة في العالم ديالك بسميتك انت، ما عندك حتى شي واحد يقدر يتحكم. عندك ال titre بسميتك راه غادي تزاد في الثمن وغادي يزعموا الناس ديال برا والناس ديال الداخل. déjà شراو عندنا الناس، شوف باش زوين هنا شراو عندنا الناس ديال برا، شراو عندنا بزاف، شراو عندنا الناس التجار، حيت التجار هما الاولوية. ما نساوش الناس اللي وقفوا معنا السلطات المحلية برئاسة السيد العام وقف مع هذا المشروع صراحة، وكيف ما وقف مع جميع المشاريع اللي كاينه في المنطقة. وان شاء الله راه من هنا لواحد عامين 3 سنين تقدر تشوفوا انزكان معاصره اكثر ما كتصور. دابا حنا اكثر وحدين فرحانين بانزكان حيت حنا ولاد الشهيرة ولاد انزكان، حنا ولاد المنطقة الحمد لله. هذا ماشي علاش حنا بغينا ان شاء الله يكون متنفس لينا هنايا ونشوفوا بحال تنافسوا حتى حنا مناطق اخرين. راه خدامين الناس ديالين مزكان، السلطة ديالين مزكان راه خدامين مزيان. نبيعوا الدار ديالك ديال القصبة، الدار ديالي غنبيعوها، ديال خالد ما غاديش نبيعوها. لا ديال خالد حتى هي تباع. باش يشريو هنا بالعشقي. فين يذهب العشق الوالد؟ شوف نسى يا صاحبي دير المحل، المحل غيدير لك واحدة اخرى. الله يهديك يا وليد، الله يهديك. واخا المهم نبيع ديال انا غنشري المحل ديال انا نديرو بسميتي، ولكن l'activité غادي نخدم انا، غادي نخدم انا وياه، غادي نخدم. راه غدير لي la caisse سير راه انا اللي غنشد ديك la caisse. المهم انا غنكون في la caisse، نتوما خدموا. غنطلعوا دابا ال quatrième étage باش تشوفوا المطاعم، عاد غنوريكم عاوتاني ال parking sous-sol اللي خدامين فيه دابا حاليا، غنشوفوه من الفوق. من الفوق اي اش بغيناش نهبطوا باش ما نعذبوكش. دابا غادي نوريكم واحد النموذج من النماذج اللي عندنا في المشروع. هذا المحل هذا déjà راه مقاد، انتم كتشوفوه في l'étage ديال ال électronique، وكاينين بزاف ديال الناس راه صالحين محلاتهم مقادين كيسينوا غير داك الوقيته باش نحلوا. ان شاء الله قولوا ان شاء الله une fois يخرجوا التيترات شهر 12، وحنا normalement كنقولوا باش يصلحوا محلاتهم في هذه الوقيته هذه، باش شهر 12 ان شاء الله كلشي يكون واجد ويدخلوا الناس في محلاتهم ان شاء الله بحول الله. هذا هو اللي كنتمناو ان شاء الله. كما عاوتاني نشوفوا ها ال parking sous-sol دابا هنا هو اللي كنقول لكم في ال plan d'aménagement، انا نشوفوا من الفوق. هذا هو ال parking، ال parking هنا، وكاين محلات، وعاد كاين ساحة كبيرة هنايا الفوق، الساحة كلها هنا ما غيتبناش، لا ما غيتبناش هنا niveau واحد، لا متنفس هنا niveau واحد غادي حتى لهيه. عاوتاني الشيء جهة النخلة هنايا راه كاين الشارع ديال 30 غيجي من المحطة ديال الطوبيسات لهيه حتى لهذا ال parc الخير نيشان. en face معنا عاوتاني كاين ساحة فيها parking عازل البلدية، كاين en face معنا، يعني المشكل ديال ال parkingات ما يبقاش عندنا فين، ما كيبقاش المشكل. بغيتي privé عندنا، بغيتي public راه كاين موجود لهيه. كما قالوا غيكون بحال ساحة جامع الفنا في جهة اي تما، وغيكون مساحات خضراء، وهنا غيكون واحد المحطة ديال الطاكسيات صغيرة في هذا الجنب. دابا علاش نقول لك انزكان من هنا واحد 4 سنين 5 سنين غتصدمك. راه حنا لا عقلنا كان la ferraille هنايا، وكاين عاوتاني ديك الهبطه ديال قصريه الزرابي كاين لهيه. دابا راه كلشي تحيد، حيت دابا انزكان الجديدة صافي. دابا جات انزكان باش تنافس هي المدن الكبرى من ناحية الجمالية ومن ناحية الاقتصاد. راه انزكان كتدخل. وما نساوش باللي هذا ال projet هذا مجهز بهذا ال système هذا ديال l'incendie ديال العافية، يعني ضد الحريق. قدر الله شنو ما كنتمناوش الا شعلت العافية ولا شي حاجة، هذا ال système الشريج الفوق ديال كاين الشريج ديال الماء كيكب الماء قبل العافية توصل للمحلات. وحنا الاهم ديالنا هو الناس اللي شراو عندنا يبروتيجيو الامن ديالهم، سواء من الكاميرات اللي غيكونوا partout في ال projet كامل، la sécurité، النظافة، l'incendie ديال العافية، يعني اي حاجة كتهم الناس اللي شراو عندنا. حنا ما كنبغيوش نقولوا شراو عندك، تبغى نقولوا العائلة ديالنا كاع، علاش حنا تقريبا حنا كنا عائلة هنا. الحمد لله. دابا الناس اللي كاينين عندنا باش نبروتيجيو السلعة ديالهم فضلنا نديروا هذا ال système هذا ديال l'incendie ديال العافية باش يبقى بنادم في الامان. الامان ديالهم هو الامان ديالنا في الاخر. المحل ديالك ماشي تنعس، بقى في الامان. la sécurité كاينه la sécurité، كاين النظافة، حنا ما نهضروش داكشي مفروغ منه، كلشي. le syndic اللي غيكون. غيكون هنا غيتكلف داكشي كما الناس اللي عندهم les appartements عارفين ال syndic. عارفين ال syndic. ال syndic ضروري في المشاريع. ضروري. بحال دابا هو اللي كيسهر لك على النظافة، هو اللي كيسهر لك على ال sécurité، هو اللي كيسهر لك على اي حاجة كتعلق بال projet. ال syndic ازبال سميتو. يعني دابا انت ملي كتشري محل ما كتخلص ريال واحد من غير ال syndic. صافي ال syndic بوحدو، وانت واخا تسديتي لا قدر الله ما بغيتيش كاع بغيتي تفكر تتحط راه ما خسر فيه حتى ريال. يعني دابا خازن فيه فلوس كما تنقولوا، بلاصة ما غاتمشي بلاصة اخرى وتخزنوه في الدار ولا شي حاجة، حطوهم هنايا وراه كيتزادوا. استثمر الفلوس ديالك في المحل التجاري كيتزادوا بالحلال. هذا مكان هنا كيف ما كتشوفوا كاين خمسة البيبان الرئيسيين ديال الواجهة ديال المشروع. هنايا ال parking souterrain هنا غيكون، ومحلات تجارية، وغيكون ساحة كبيرة هنا. تقريبا كاين 17 الباب اللي كاين هنا. بارك الله. هادو هما الرئيسيين، هادو هما الرئيسيين، هادو هما الواجهة. مات ديال la banque راه باب، واللي حدا la banque ليه راه باب، كل étage فيه البيبان بوحدهم. علاش؟ باش الناس اللي بغاو يجيو فين ما عجبهم يدخلوا. ماشي بالضروري يدخلوا للمول، يقدر يدخل مثلا بغى électronique يدخل نيشان من حدا الحاج مبارك، جا بغى صحاب الحوايج يدخل من الباب ديال ال électronique، الباب ديال تما. يعني كل بلاصة راه فيها، يعني ما يحتاجش الواحد يتلف. كما قلنا راه اول وحده استثمرات عندنا في المشروع، ومازال ان شاء الله راه كنقولوا غتكون واحد البنكه اخرى هنا، يعني يكون جوج بنكات. حتى بنادم بلاصة مثلا بغى يشري ما يحتاجش يبقى يقلب على الفلوس، يجي من البنكه يتيري نيشان ويقضي الغرض، باش ما بقاش يتلف. حتى التجار مثلا اللي كاين هنايا بلاصة ما يهزوك le risque يمشيو يحطوا الفلوس في شي بلاصة اخرى، يحطوهم في البنك هنا نيشان، بلا ما يشفر الشفاره ولا شي حاجة، ما يبقاش داك le risque. واليكم شي يحط فلوس هنايا واليكم واليكم. كما قلنا دابا هذا هو ال quatrième étage. هنا كاين فيه parc ديال الدراري الصغار ديال الالعاب. هذا هو مثلا شي واحد جاب العائلة، جاب ولادو ولا شي حاجة، يقدر يخليهم هنا في ال parc ويتسوق على راحته، مسيكوريزي وكلشي. هنايا كاين المطاعم، هادو كلهم مطاعم، هادو بالشوايه الا بغيت تضرب الشوا هو هنا الباربيكيو، كاين بلاصة العواصر، كاين الشوايه، كاين كلشي كاع باعلى المعايير. شوف الماكلة راه صعيبة الا ما كنتيش زعما حيت راه فيها le risque، تقدر غلطه بصح تقتل الواحد لا قدر الله. علاش هنايا شوية خاص الا المستثمر راه بغى يشوف مع احسن الناس اللي يقدروا يستثمروا. النظافة والسبيديه بطبيعة الحال احسن. دابا انت راه تبارك الله عليه، راه السيد راه العطية غير واش احسن منه. تبارك الله فيك، الله يعطيك الخير. دابا كما قلنا هنايا كله خاص بالمطاعم، كاين صحاب العواصر. يعني دابا هنا سالينا من الشرح ديال شنو اللي كاين هنا، كل étage شنو فيه والصفحة اش فيه. فيه الله سبحانه وتعالى. ولكن كاين ال parabole اللي بغى يدير التلفازه. هنايا راه كل محل مجهز، بلاصة الكاميرات، بلاصة ال parabole، بلاصة التليفون، بلاصة كلشي. يعني داكشي كله مجهز، كلشي. والقضية ديال الماء ديال الضوء ديال الماء ما كان بسميتك انت، حيت انت مول المحل، الملكية ديالك. اييه غتدخلها بسميت حيت ديالك، حيت دابا الملكية ديالك حنا ما عندناش الحق كيفاش ندو، غتكون مكانه بسميتك انت، حنا ما بقاش عندنا الحق في الملك ديالك، هذا رزقك هذاك، حنا ما عندناش الحق ندخلوا لك فيه. ديال الضوء ديال ال clim، ديال ال clim بطبيعة كاين l'installation، كاين كلشي. الله يا سي محمد مرحبا. هشام الهشامه تصبر عليا، انا نبيع هذيك الدار اللي كاين في القصبة، انا نبيعها ما بغاتش انا نبيعها، وغنفرق شي ورد حتى هو نبيعو في الضيم ونجي نستثمر هنا. مرحبا سي محمد، الله يا ودي مرحبا بك. نخدم جوج محلات كاع كلشي ديالك. راه شوف راه الا جيتي هنا راه شرفتينا حنا بعدا. الهشامه والله الا شرفتي المشروع كامل. شوية المصارفه. شوف نتكلم دابا غير اجي عندنا ان شاء الله، واللي جا من طرفكم ان شاء الله مرحبا به. الله يرحم ما غنخسروش خاطرو، غير يقول لينا جا من طرف دالا ولا طرف سي خالد ما نتهلاو فيه. صافي مرحبا به. الله يا ودي مرحبا. تحياتي سي خالد، الله يحفظك. بارك الله عليكم. انت عينك حار. شوف ملي جبتي لنا هاد الوجوه هادو، هذاك هو الربح ديال اليوم. خليتهم انا كيدوروا، قلت لهم بلاتي نجيبكم عند الصديق اللي غادي ينطيكم، خلينا ما شاء الله. فهمتي، وحتى هذاك الشيء ان شاء الله فاش يوجدوا الفلوس راه غادي دير معنا مصارفه كذا باش نقضيو غرضنا. الله يحفظك. اللي زوم اللي بناو هنا راه الله يعمر هذا، راه ولاد البلاد، ولاد البلاد راه كيتقاتلوا على البلاد نيت. بيسلني على السيد الحاج محمد الزقري والحاج حماد الحاج علي، باقي الحاج علي كلشي كاين، الحاج علي كاين كلشي. مرحبا الله يودي، ولادهم كاملين يسلم عليهم. بالله الله يودي مرحبا سي محمد، مرحبا بك. المهم الاخوة الاخوات غادي تكونوا درتوا معنا في الارجاء ديال اطلس مول اللي كاين في انزكان اولا في ال centre ديال انزكان. عجبني l'emplacement بزاف. بغيتكم في واحد الحاجة، فكرة مشروع اللي غادي نقدر ندير في هذا المول هذا، spécialisé شي شوية هنايا. الله يهديك، غنديروا المحلبه غير مخيرة صاحبي. المحلبه صاحبي كاينين المطاعم الفوق بوحدهم. صافي نديروا التجارة الالكترونية، هذيك حتى هي مزيانه. حنا نخليو الناس يفكروا لنا في شي مشروع هكا راس مالو زوين باش نتمشاو به نديماريو به. اما المحلبه وداك الشيء المخبزه ما كاين لا مخبزه لا والو. خلينا شو اجي ايا لقيتها شنو هي؟ ندير القنين والدجاج اصاحبي. زيد القنين اصاحبي. لا.